يعني وحشتني مصر ونفسي اقعد هنا. خد الفلوس شغلها بالله عليك. طب انا هقول لك عشان انت طلعت على الله. انا نصاب وتبت. خد فلوسك وسلام عليكم. ما تقولش على نفسك نصاب، خد وما تروحش تلعب فاول. ما تجيش خليك عندك، ما تجيش. لا هجيلك وهتاخد الفلوس وهتشغلها. انا تعبت من الغربه، اقف جنب اخوك. يا عم انا نصاب، اغنيها لك. انا نصاب. طب ما انت صوتك حلو اهو، خد اعمل لنا حفله يمكن ربنا يكرمنا ونكسب وما ارجعش الغربه تاني. انت مصر وحشتك؟ الا ما وحشتني بس دي مصر دي في قلبي. اوريك مصر. مصر اهي. ده سديري. سديري مصري، والجلابيه دي مصري بجد؟ والكلسون مصري، اني كل مصري. طيب مش انت عاوزني اشغل لك فلوسك عشان تهرب من الغربه؟ إيه؟ انا بقى لو شغلت لك فلوسك هتعيش طول حياتك في الغربه.